شوف، عطيو الجامع، ديو الجامع الفنا، ديو الجامع الفنا، كاين الحلاقي غيكون واعر حق الرب ما يقد عليه واحد. انا راه كنعرفو ملي كان كيدرب في الفتح من زمان، هو في الميكروواش واعر كيف التيرار، الله يجيبه. دقيقة 88 على بعد دقيقتين متابعينا الكرام، نهاية الوقت القانوني. حنا شحال دوزنا من مدرب حصل على الجماهير من بعد كان داز هيرفي رينار. هيرفي واحد. واحد. صافي. دابا شكون؟ وليد. وليد. نقول لك بلغه الكره، نقول لك واحد الحاجة des vestiaires، سي مصطفى يقدر يكون عارفها. عرفتي ملي كنبدل مدرب لمدرب، وفي لغة الكره كنجيب المغضوب عليهم، كنردهم يعاودوا يعطيو اشاع، كيسلخ وينوض معاك اللاعب. ملي كيمكن وتمسكن وتمكن، كنرجع خصني نعاود الامر الواقع. كيفاش هذا الانجاز؟ كلشي غولي حاضي، انا ولي انا مكشوف، يعني خاصني automatiquement انا في راس داري مريض، غنبدا موريتانيا نتفرج فيهم ونعاودهم ونبدا نعطي اللعابه حلول. حنا المنتخب c'est vrai هذاك انجاز، ولكن راه اللي غيقراو ولا يديروا لينا ولا غيولوا يضربونا، وفين غيوقفوا ولا les balles arrêtées كيمشيو يضاربوا عليهم. وما عمرني شفت منتخب عالمي كره مضاربين عليها اربعه، بحال غياخذوا حسنه بغينا يضربوها بثلاثه، راه كره ماشي حسنه. كاين بزاف ديال ركنيه المنتخب الموريتاني، حذري من فاجئنا في اللحظات الاخيره، تلعب كره موريتانيه ركنيه. فاجئونا نيت. ترجع مرة اخرى للمنتخب الجيراني. الموريتاني. نهاية الوقت القانوني لهذه المباراه، لا جديد يذكر دائما. نعيش ومنين غنرجع نقول لك، منين انا جيت وكنقول لك على الله نكون انا غلط. دابا شحال حنا ما لعبناش Coupe d'Afrique، على الله نتمنى نكون انا هو البيت دي مخيخ ما كنعرفش الكره. Coupe d'Afrique في المغرب والله تصعب من la Côte d'Ivoire، والله ها Coupe d'Afrique ديال la Côte d'Ivoire سهل شي في بلادنا، تيرانات مزيانين وتجيبوا لوطيلات وبنادم مرتاح. الله يشيق الجوك الفراقي، والله يشيق الجوك. يعطيوك اكثر من الكوت. وسير قول لي جيب ديك الساعة دير les arbitres ودفعوك الفار والو، ديك الساعة صافي غتولي معقول، سمول الصح يزيد. ضربة خطا المنتخب الوطني، ضربة خطا جانبيه، هل تحمل الجديد في الدقائق الاخيرة المتبقية؟ حتى هذا اللي تمتعنا به premier match. ما خلاش اليوم كاع. ما خلاش، راه هو ما خلاش يتمتع. محاه كون عا جلستي كاع ما لعبتيش ودرتي شي لعاب. لعبوا. ليش ما حيدتيش؟ حيدتي جلستي milieu terrain، جلسوا حتى هو نيت. كاين ما عندوش لي الجهد، هذا ما عندوش لي الجهد. في التنفيذ هناك حكيمي وايضا ابراهيم دياز، من سينفذ؟ 4 دقائق متبقيه على نهاية الوقت القانوني هذا المباراة. هو في deuxième ligne، هو في deuxième ligne، هو في الجهة اليسرى، هل تحمل الجديد للمنتخب الوطني؟ راه خصها تكون هي premier poteau، هي تكون en retrait. راه الا هزينا deuxième poteau ياخذ عاوتاني ال gardien. ونشوفوا كيف راه هذيك occasion البيت هذه، على الاقل تخرج مع تخليها الجمهور. اذا ضربه خطا المنتخب. اللي يدفع شي واحد بيلانتي، غير نتمنى تلعب تكون combinaison. ابراهيم دياز في التنفيذ، عند حكيمي، حكيمي كيسدد، ما استغليناش هاد الضربة باش تنفذها الطريقة كان من الافضل انها ترفع الكره. ابراهيم دياز لعبها مع حكيمي، حكيمي بغى يسدد. خدم المدرب في l'entraînement. البلاصة اللي يلا خدم، لا جبد هو خدم المدرب، ها هو العمل ديال الناخب الوطني سي وليد الركراكي. اما امان امشي يجيبوا لي، شوف عطيو الجامع، ديو الجامع الفنا، ديو الجامع الفنا، كاين الحلاقي غيكون واعر حق الرب ما يقد عليه واحد. انا راه كنعرفو ملي كان كيدرب في الفتح من زمان، هو في الميكروواش واعر كيف التيرار، الله يجيبه. دقيقة 88 على بعد دقيقتين متابعينا الكرام، نهاية الوقت القانوني. حنا شحال دوزنا من المدرب؟ حصل على الجماهير. من بعد كان داز هيرفي رينار. هيرفي واحد. واحد. صافي.